صحة فطوركم وصحة رمضانكم، مرحبا بكم في عدد جديد من حصة شكون احنا. في العدد نتاع اليوم عندنا مسابقة مع الجزائريين، لكن راح نشوفوا ردة فعل الجزائريين كي يخسر مبلغ كبير في هذه المسابقة وش يقدر يدير. تبعوا معنا. اهلا وسهلا مشاهدينا الكرام في برنامج اربح معنا. يا دولة يا نحن في الجزائر، في البلد الحبيب الجزائر. معنا متسابق معنا بده يربح ال5 ملايين. للسؤال واجد؟ واجد. كما يقولوا الجزائريين واجد. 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 واجد معنا. واجد. تربح معنا. نربح معكم إن شاء الله. وراح تربح ولا راح تخسر؟ ان شاء الله نربحوا. شوف، راح نطرح لك السؤال الاول، لكن ما فهمتنيش قل لي ها؟ اه. صح، راح تحكي لو كل واحد يجوز نحن نحبسه لك انا، تحكي له حكايه ما تضحكش. حكايه ما تضحكش. ما لازمش تضحكوا. هيا خلاص، مريقله. ما تضحكوش. مريقله. واجد؟ واجد. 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 تفضل معنا، تفضل تفضل يا استاذ، تفضل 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 تفضل. سلام. تفضل معنا. راك في حصة، راك في حصة، لا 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 لا. Normal normal. لا، 5 دقائق. انا الاستاذ تعاونوا، لا. باذن الله. لكن ما تغش. باذن الله. تبع معنا. واش ندير بصح؟ ما تضحكش. تبع معايا، دوك نسقسو. اذا معنا متسابق من الجزائر كما سبق وقلنا على حصه اربح معنا، راح يسال السؤال. تفضل، احكي حكايه ما تضحكش. قال لك واحد راح كي يجي نكمل لك. ما فهمتش، ما فهمتش. صحيح، انا حكيت له حكايه. اسمح لي يا اخ، ضحكتني. معك 5 ملايين، برافو. صحيح. برافو. اذا المتسابق من الجزائر عنده 5 ملايين، تقولوا 5 ملايين. 5 ملايين. عنده 5 ملايين دينار جزائريه. بعد في سؤال. مازال مازال. مازال. بعد سؤال. يا درا يا درا. يا درا. لكن واحد واحد. ما يضحكش. حنحوسوا هاد المرة واحد يعني شوية كبير لأنه هذا عمي عمي، تفضل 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 معنا، تفضل معنا. راك حصة اربح، راك في حصة، لا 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 لا، الأستاذ جزائري، أنتم الجزائريين تتعاونوا ما تعاونوني. بيناتكم. تعاونوني بنربح انا. نربح وانا واش نربح؟ تفضل. نحكي لك تفضل، راح نحكي لك تربح، راح تربح. نحكي لك تقلقنيش يا احمد، تمتم. نحكي لك حكايه وما تضحكش. لا لا، ما تقولوش يا استاذ. تقولوش. لا لا لا، ما على تحكيش. باليش. خليني نسال هيا سؤال. روح. خليني اذا معنا متسابق في اربح معنا، راح في السؤال الثاني احكي حكايه. نحكي لك. احكي حكايه، احكي له حكايه. قال لك واحد سرق طوموبيل، كي قبضوه عقب حبس. دغدغني دغدغني نضحك، هذا حبيت تضحكني ولا كيف؟ دغدغني. شوف، اسمح لي اخو، هذه ماشي قال اخي، راني مشغول. دغدغني شويه. مبروك عليك. الله راك يسلمك. تحمل. الله يسلمك. راك تحمل الناس. الله يعني يسلمك. راهي رزق هذا من عند خليني الله. اسقسي الاخت، تفضلي معنا، تفضلي معنا الاخت، انت على برنامج اربح معنا، وين تشوفي البرنامج؟ لا، jamais. في قناة الكويتية. Non. الكويت TV. ما بتابع عن القنوات الأجنبية. انت اجنبية؟ انت جزائرية؟ أي، أنا جزائرية. تكلمي اللغة شوية، مش كتير. تفضلي. اذا الاخ نحن في مسابقه، تعطينا 5 دقائق من وقتك؟ أكيد. تفضلي. اذا احنا في مسابقه، راح يحكي لك حكايه وقال لك واحد يا درا يا درا. قال لك هي المسابقة؟ خليه خليه هو، خليه قال هو. احكي لها حكايه. احكي لها حكايه. قال لك واحد خطب وحده ما امنتش. عاود ولي، عاود ولي، عاود ولي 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 ولي. علاش؟ ضحك، هذه حكايه، واحد خطب وحده ما امنش، ضحكتك. واحد خطب وحده. راك تزيد تضحك فيا، على بالك. كون جيتي امرأة ابعثي راجلك يهضر معايا انا. عمر ما تغيظك هذه الطفله، لا لا لا، ممكن خطبوها. انا ما فهمتش انا ال principe. عفوا عفوا. هي يحكي لك حكاية ولكن ما لازمش تضحكي. ما لازمش تضحكي، خسرتيني في 10 ملايين. شكرا. 15 مليون كما يقولوا في الجزائر، 15 مليون. طارت، دارت جناحتين وطارت. لكن طارت. آه معليش. العفو. Normal، العادي. وكان نخليك نعطيك فرصة أخرى لعلها أنك تدي النصف. غني لنا أغنية جزائرية. نغني لك اغنية أغنية جزائريه. جزائرية. نغني لك اغنية جزائرية نربح النص. روح تفضل. والري ري يي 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 على جال ولدي الراجل نفوته دلالي ديرو هاكو هاكش. اغنية الشاب حسني. الله، صوت رائع، صوت رائع، الله صوت يسلمك. رائع. الله يسلمك. أعطينا أغنية شرقية من الشرق. الشرق. نعم. الشرق. يلا يلا يلا، ما عندناش وقت يا أستاذ. اغنية شرقيه. تفضل تفضل. اغنية شرقيه، اغنية شرقيه، اغنية شرقيه، ما عنديش اغنية شرقيه، ما عنديش اغنية شرقية على كل حال. يلا واحدة واحدة واحدة، تدي النصف يا أستاذ. 7 ملايين و500 ما يجيش، 7 ملايين و500 يا أستاذ، راح يروحوا هكذاك برك. اغنية شرقيه. كاين كاظم الساهر عندنا. ما كاش في دوكا في راسي، ما كاش تفضل يا اغنية أستاذ. شرقيه. عندك 7 ملايين و500. كاش. تفضل. ما عنديش امنية. تفضل، مقطع يعني مقطع. ما عندي حتى اغنية في راسي دوكا، ماشي ما جاتش، ماشي موجود لها، ما تقدر لاش. يلا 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 يلا. تقدر يلا. لاش. يلا. كاين بزاف كثير غنى في راسي تاع الشرق. نزيد لك شوية، واحدة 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 شرقية يا أستاذ. وحده ما تقوليش غير في français من بعدك. لا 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 فرنسي. لا لا، أغنية شرقية. ولا anglais ولا خلينا خاطيني. نسمع هذاك. صوتك رائع في الجزائرية. عجبك اصبر، ترى طيرنا 7 ملايين ونص صاحبي. يلا تفضل تفضل. انا خسرت، خسرتني. لا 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 لا. يوم يا أستاذ، بعدين لا، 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 نقسموا. ما فيش يدخل. لا لا لا، تفضل. سمع، خليه يا هيدا. لو سمحت لو هيا. سمحت خليه. Bon، اغنية شرقية هذا من الصاهر. لا، كاظم الساهر مثال. من الصاهر. عندك العندليب الاسمر، عندك. اه خاطيني هذوك، باش دوكا والله غير حبسني من راسي. شطحة. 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 خرم شطحة. آه لا لا خلاص. خلينا في غنية. هنا تحبس، لا شطحة. خلينا في غنية. اه خلينا في غنية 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 غنية. عاونونا، اعطونا غنية، كاش غنية مصرية تعرفوها ولا؟ لا لا، شرقية شرقية. شرقية. خلينا خلينا. بصح اعطونا غنية، اعطونا une idée. انا عطيته وحده حسني تتقب وما عجباتوش يا اخو. خليني في الشرقية. كاينه ما خير منها الراي راي ما كاش. خلينا في الشرقية يا استاذ. انقيس، اي والله نجمه قطبيه هذه هن والله غير كشغل كانسان دخل في la traque، راك تعرف كيفاه صرالو هكذا، يروح يرشو هاد ال raison هكذا، ساعة يروح ساعة يجي. زيدني دقيقه. والله لجنة التحكيم راهي تقول لي ça y est، c'est bon. Ça y est normalement، ça y est. زيد لك انا دقيقة. دقيقة. 7 ملايين و500 يا استاذ. راحت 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 راحت، ماشي رزقي، رزق وقت اخر، normalement رزق وقت اخر، ما كان والو. حسن. رزق وقت اخر. شفتك بلي كنت حاب تضربها كده. ما كنتش حاب نضربها، والله غير ça fait plaisir. انت ثاني خويا، انت ثاني خدمتها لي. 2 ملايين. تسمى كاع خدمت، معليش. الدراري انا محمد. يعطيني 7 ملايين ونص نعطيه. يعطيك الصحة، شارك في كاميرا الجزائر تي في، شكون احنا؟ اللي يجي يربحنا بروف. ميرسي.